اكسيون. السلام عليكم الدراري، معكم عزيز فكري. اليوم نديرو فيديو جديد اللي غادي نبريزونطيو فيه لا بي ام سيري 1 118 دي باك ام. دونك نخليكم تشوفوا الطوموبيل ونتلاقاو مورا. خليكم تشوفوا. الموتوريزاسيون ديال 118 دي فيها موتور 2 لتر 4 سيلندر اللي كيديفلوبي 150 ديال الخيل وبالكوبل 350 نيوتن متر. الصراحه موتور زوين اللي هو ايكونوميك اللي كتعطينا كونسوماسيون في المدينه 3.7 اللي كتنزل، يعني كونسوماسيون ناقصه بزاف. وميكس كونسوماسيون ميكس تكون 4.5 4.2، يعني مزيانه كونسوماسيون خيره. لانكونفينيون اللي كاين في هذا الموديل الجديد سي كو ما بقاتش بروبولسيون ولا ستراكسيون. صراحه ما عرفتش علاش داروا ليها هكا، ولكن دونك il y a une bonne raison اللي داروا ليها هكا، هما غادي يعرفوا اكثر. المهم ابار سا ابار لا موتوريزاسيون غادي نشوفوا ليكستيريور شويه شنو كاين. دابا نبداو بلافون ديال لا فواتور، غنشوفوا تيبان لينا كالوندر تبدل الشكل ديالو ولا بلوز اغريسيف ولا زوين بزاف. لي زوبتيك بدلوا لهم لا فورم ديالهم اللي هما فوليت تقدر تقطع. المهم لي زوبتيك زوينين ولاو شادين هاد الجنب كامل، مابقاش تيبانو غير من القدام ولاو دايرين مع الطوموبيل اللي هو زوينين. لا لام كاينه واحد لا لام تخرج مع هاد الباك هذا بحال لي بادكيس حتى هما، ولا تبان الطوموبيل نازله اكثر. ديسترونيك ها هو قدام ديالو. بون سي هادشي بالنسبه للقدام ديال الطوموبيل. غندوزو دابا للجناب. لي جونط 17 بوس باك ام. المهم لي جونط كان غادي يكون حسن كون دارو 18 بوس ولا 19 بوس وباون اوتر كولور، كانت غادي تبان الطوموبيل خطيره اكثر، ولكن حتى هادو زوينين خيرين. ها هي لا لام ديال الباك ديال لي بادكيس، ماشي لا لام بادكيس. فوالا هادشي من الجنب. ونتلاقاو في لارير. هذا هو لارير ديال الطوموبيل. اول حاجه كنشوفوا لي دو سورتي ديشابمون اللي تتبان سبورتيف بزاف. لي زوبتيك اريير اللي هما فوليت و افيك اون كاميرا دو ريكول حتى هي كتبان لينا. و بيان سور لي زيد ستاسيونمون كما قلنا 360، دونك كاينين في الجناب في اللور وسي قدام. عندنا هاد لو سبويلر هذا فوالا تيجي زوين. فوالا هكا كتبان الطوموبيل من الجنب. فوالا بون حنا دابا في الانتيريور ديال الطوموبيل. غنشوفوا لو فولون اللي هو ام اللي هو اون كوير، يعني كاليتي باش مخدوم زوين.
وحتى في الشده ديالو مزيانه ديال الفولون. فولون ملتي فونكسيون هنا باش نريغليو الفيتاس ليميتور ريغولاتور، هادو اللي هما لي البوست باش نزيدو الصوت نبدلو داكشي. كونتور ماشي هو سي با ان كونتور اللي هو فول ديجيت، ماشي هو كونتور اللي ماشي هو فول ديجيتال، دونك سيمي كيبان لينا ماشي بحال الاخر اللي غادي يبان لكم دابا في التصويره. دونك ماشي بحال هذاك، هذا هو اللي كاين اللي تيخرج في حيت هذه العموريه ديال المغرب، هادشي اللي كاين من لا ميزون. دونك هادو هما اللي كاينين اللي صراحه حتى هو زوين زوين بزاف. انا بالنسبه لي انا ماشي عجبنيش هذاك الاخر اللي غيبان لكم عاوتاني في التصويره. المهم هذا بوغ لو كونتور. هنا عندنا ان ايكرون تاكتيل اللي صراحه زوين، اللي فيه بزاف ديال الحوايج، منهم كار بلاي اللي معروفه دابا ولات ضروريه في كاع الطوموبيلات، وهذه فيها كار بلاي، يعني كيطلع لك كار بلاي بلا ما دير الكابل، يعني غير باغ بلوتوث كيطلع. صراحه هذه اللي زوينه، ديما الكابل تيمرضك باش تبقى دير باش يلاه دير كار بلاي، خصك ضروري دير كابل. هذه لا، نيشان بلوتوث تيطلع كار بلاي. بون عندنا كليماتيزاسيون اللي بطبيعه الحال بيزون اوتوماتيك. بوست لوفي د فيتاس اللي بدلوا ليه الشكل اللي جا، هذا صراحه زوين، الشكل ديالو واعر بزاف. هادي باش نديزاكتيفيو لونتي باتيناج. باركين الطوموبيل كتستاسيوني راسها كما غادي يبان لكم في الفيديو دابا. بون غادي نشوفوا هاد لي بوطون هادو كل واحد ونهضروا على ديالاش. هذا تنديزاكتيفيو به لونتي باتيناج باش تولي الطوموبيل زلق. هذا ديال ليد ستاسيونمون غنبركو عليه وغادي نشوفوا شنو يطلع لنا في ليكرون. فوالا غادار 360. قلت انا 360 ولكن الا ردينا البال اكثر هنا كاينين مازال كاينين دي زونغل اللي ما تيبانوش، ولكن راه ماشي مهمين، ما يمكنش تشوف كلشي. هذه سي با راه ما قلتش كاميرا 360، قلت غادار 360، ودابا يلاه رديت البال انه ماشي 360 ولكن راه مزيان. بون بارك اسيست، طوموبيل كتستاسيوني راسها، يعني كتهز حتى تحيد يديك من الفولون، طوموبيل كتستاسيوني راسها، و اوسي كدير من ديل ار راسها حتى هي. دونك انت ما كدير والو، غير كتوقف، كتختار البلاصه اللي بغيتي تستاسيوني، كتبرك كتستاسيوني. وفي لافان ديال لا فيديو غادي نوريكم بحالاش. بون هذا اوتو ريفيرس، اوتو ريفيرس اللي كتطراسي به واحد السيركوي، واحد التراجي صغير اللي تيكون تقريبا 50 متر. المهم في لافان ديال لا فيديو نوريكم تطراسي به واحد السيركوي، كتمشي به نيشان، فاش كدير مارش اريير كتعاود ترجع الطوموبيل بداك ليتينيرير هو نيت. انت عاوتاني كتجمع يديك تيبقى الفولون تيدور راسو. دونك فيها واحد لا تكنولوجي اللي هي خطيره بزاف، زوينه بزاف. دونك بي ام ما كانش تدير هذا الشيء، لا تيكون في الطوموبيلات الاخرين، ولكن تيكون في لاوت كام، لاوت كام ديال البي ام. دونك خصك تاخذ العموريه عاد تلقى فيها. وفي لي سيري 1 واخا هكاك ما كنتيش تلقى هادشي. دونك مزيان ملي ندخلوا هاد لي زوبسيون هادو، ولا الطوموبيل موديرن كثر. بون بوطون ستار ان ستوب، دونك تديماري بالبوطون، هي الشوز اللي هي قديمه عند بي ام. شحال هادي لي مود؟ عندنا 3 مود: سبور، كونفور، ايكو برو. فران مان، فران اصبع بوطون ومعاه لوطو هولد. هادي لا مونيت باش نتحكموا في سميتو في ليكرون، ولكن راه كما قلت لكم ماشي ضروري تخدمها حيت ايكرون تاكتيل، يعني مسهل عليك بزاف ديال الحوايج. هنا بحال شي ميديا تتبدل كلشي، فيها بزاف ديال الحوايج. داكور لا كودوا صراحه كبيره، فيها سورسي يو اس بي، ولكن فيها سورسي يو اس بي ديال تيب سي، ماشي بحال هذا. ولكن هنا عندنا في القدام عندنا سورسي يو اس بي اللي هي عاديه، يعني اللي ما عندوش ديك الكابل يقدر يدير العادي، بون هنا غنشوفوا من هذا الكوتي هذا ديال كوتي كوندكتور، باب زوين فيه كوير، مخدوم بالكوير. وهنا كاينين لي ليد دومبيونس
اللي كاين لي شوا ديال لي كولور كتار. دونك بالليل تكون الطوموبيل زوينه من الداخل. هنا لي ريغلاج ديال لي ريتروفيزور مع لي فيتر الكتريك، زعما هادو راه غير ما بغاوش يديروها. فوالا هادو لي ريغلاج ديال ليكليراج. دونك نقدروا تنديروا اوتو تنخليوها مزيانه. هادو بوغ ديال لا لوميير ديال لومينوزيتي ديال الكونتور. دونك هنا تنقصوها وتنزيدوها. المهم الطوموبيل زوينه من الداخل، يعني تبدلات بزاف، كاين واحد الديفلوبمون اللي هو كتير. هنا غنشوفوا حتى لاكليم تيطلع، فوالا كيطلع من هنا، انه دايرين بتيت اكرون اللي هو زوين. دونك الطوموبيل مخيره. ان توا بانوراميك اوفرون اللي كبير، مثلا ما كيعرف ما يدير كتبقى ديرها. السياج كوير، هادو ديال باك ام، هما فيهم كوير و تيسو، ولكن اون اوبسيون تقدر تزيد لي سياج الاخرين. كتزيد تقريبا 6000 درهم باش يخرجوا لك لي سياج سبور اللي غادي يبانوا لكم دابا في التصويره. فوالا بون سي سا بور لانتيريور دو لا فواتور. هضرنا على الاكستيريور دو لا فواتور. غادي نديروا واحد البتيت اساي للطوموبيل. بون وصلنا لا فان ديال لا فيديو. المهم هضرت على الطوموبيل، زعما لي زوبسيون اللي هي صراحه باش نكونوا صريحين، لي زوبسيون خطيرين بالنسبه للبي ام. حيت تشوف لي بي ام اللي قبل تتلقى لي سيري 1 اللي قبل تتلقى لي زوبسيون فيهم قلال. هذه الي شارجي بومباردي دوبسيون كما نقدر نقولها بحال هكا، حيتاش عامره بزاف. وبالنسبه لو بري، هذه 118 دي باك ام. دونك العموريه ما مزيودش فيها ما مزيودش فيها حتى اوبسيون، زعما لي سياج ولا شي حاجه ما مزيوداش. دونك تتبقى بديك 41 تقريبا. دونك بالنسبه لهذا الثمن هذا، هو صراحه الميريت هاد لو بري هذا، زعما بوغ ايتر فرون، زعما الصراحه تستاهل. غير هو كاين كما قلنا المشكل اللي نقدروا نغبروشيوه للبي ام، هو هاد لي جونط هادو. دونك كون كانوا لي جونط 18 بوس ولا 19 بوس غادي يكون طوموبيل نقدروا نقولوا عليها بارفيت. دونك غادي لا بيرفيكسيون. دونك هادشي اللي نقدروا نهضروا عليه. المهم من غير الطوموبيل، بالنسبه لاشين، بون كما كنت نقول من الاول انه لاشين ني با سبيسياليزي بور لي فواتور، ولكن في هاد الوقت هادي كندوزو لي فواتور، علاش لا. ولكن من هنا لقدام غادي يكونوا دوطخ شوز اللي دابا مازال غادي في لا بروسيدور مزيان. دونك قريب ان شاء الله يكونوا حوايج اخرين. المهم هاد لا فيديو هادي درناها مثلا علاش زعما هادي واحد لو بوين اللي بنهضر عليه مهم. علاش مثلا بنادم تيدير دي فيديو على دي فواتور، حنا ما تنتخلصوش من عند، اوني با سبونسوريزي من عند بي ام ولا من عند حتى واحد، لا من عند ان كاراج اللي كيبيع لي فواتور. حنا اوني با سبونسوريزي. دونك حنا كنديروا هادشي باغ امور. هادي هي الاولى. لا دوزيام شوز سي كو مثلا انايا بغيت نشري واحد لا فواتور، خصني تبغي تشري طوموبيل، خصك تقلب على لي زانفورماسيون عليها. دونك تدخل للانترنت تقلب تقرا فيش تكنيك، ولكن ما كتكفاش، تبغي شي واحد اللي غادي يهضر اللي غادي يعطيك لي ديفو. لا فيش تكنيك تتلقى فيها غير داكشي اللي زوين في الطوموبيل. تقدر تلقى حوايج خايبين، ولكن باش تكونستاتيهم انت خصك تسمع من فم شي واحد. دونك تسول مجرب ولا تسول الطبيب. فوالا هذا هو ليكزومبل اللي غنقول لكم. دونك انا بون غادي ندخل انا اليوتيوب، غادي نكتب مثلا بي ام سيري 1، غادي نشوف ماشي انا اللي كاينين بزاف ديال المغاربه اللي كيديروا دي فيديو، دي فرونسي دي زونغلي كاينين بزاف. دونك تماك غادي تشوف لا فواتور كثر، وغادي تشوف لي زانفورماسيون عليها كثير. كاينين الناس اللي هما سبونسوريزي من عند بي ام، وكاينين دوطخ اللي هما غير دي باسيوني اللي كيبغيو يصوروا، كيبغيو بارطاجيو دي شوز افيك فو.
دونك داكشي علاش هذا هو الهدف من هاد لي فيديو هادو. دونك نتمنى نقدر نكون فدت اللي بغى يعرف دي زانفورماسيون، ونتلاقاو في فيديو اخر اللي غادي نجيبو طوموبيل اخرى ولا حاجه اخرى. دونك حتى واحد ما عارف. المهم بقاو ديما معنا وتهلاو. سلامه. الله السرعه مزيان سريع سريع. مزيان. هاد الجوانط هادو ديال شحال النمره ديالهم؟ 32 بروتيك. هادي شنو هي هاد ام هادي اش تعني؟ كتعني مانويل كود. وهذيك البواطه فيتيس. ديما ماشا غير هادشي اللي كاين. صافي. هادو ديالاش هادو ديالاش هذوك لاكسينيراسيون. اكسيراسيون.